دابا نتحركو نديماريو الاستاذة ديالنا. دابا نديرو السميطة بعدا، هي الاولى، مخصناش ننساو السميطة، اهم حاجة هي السميطة. نسيتي السميطة بحال اللي نسيتي راسك. بسم الله نتحركو، بسم الله توكلنا على الله. لازم واحد البلاصة شي شوية فيها الطريق حرشه، منها نقدروا نجربوا الراحة ديال ال suspension كي دايرة. صراحة اكثر حاجة عجبتني انا في Golf 4، طبعا ماشي اول مرة غادي نصوبها، ولكن زعما ما صايقهاش بزاف، لكن اكثر حاجة عجبتني فيها انا هو ال volant، ماشي الشكل ديالو. الشكل ديالو طبعا راه قديم، ولكن كاين واحد ال feedback زوين من ال volant، كتحس براسك شنو كدير، كتحس براسك مكونيكتي مع الطريق. ما كاينش شي feedback بزاف، ولكن على الاقل كتحس براسك صايق، ماشي راكب، كتحس بحال الطوموبيلات الجداد، داكشي شي شوية كتحس بالقصوحيه ديال ال volant. صراحة ال couple كاين موجود، ال couple. احنا دابا غادي 1100 دوره deuxième، وصراحة موجود ال couple. انا ما حسش براسي زعما راني محتاج انني ناكسلري شي شوية باش الطوموبيل تمشى، كنحس بها صراحة ديك 235 نيوتن متر ال couple كاينه حاضر. المهم نمشيو بشوية دابا باش ما نهلكوهاش مسكينه. نديرو صراحة ال suspension قاصحة، عاد هاد الطريقة هذه هي اللي قلت لكم راه حرشه، منها غادي نجربوا الراحة ديال الطوموبيل. صراحة ال suspension قاصحة، ما عرفتش يقدر يكون شي amortisseur ميت، غالبا غادي يكون شي amortisseur ميت. كيف كتشوفوا ال volant كينقز، غالبا غيكون شي amortisseur ميت. عندنا هنا هاد البوطونات ديال l'ESP. الطوموبيل كتدفع للقدام، soit طفيناه soit ما طفيناش، ما عنده ما يوقع، ما عنده ما يوقع. اصلا 110 د الخيل ماشي شي حاجة اللي غادي تخلي الفرق ما بين l'ESP شاعل و l'ESP طافي. جربوا نطفيوه، ما وقع حتى حاجة. حنا دابا قربنا للطريق الرئيسية، نضربو بها واحد الدويره نشوفوا الاستجابة ديال هذا الموتور هذا كي دايرة. من بعد ما نعرف شحال من عام دازت عليه، نجربوا ديك 110 واش مازال كاينه. الا لقينا منها شي 100 بعدا راه مزيان. بسم الله. الراجل شافني كنصور ما فهم حتى حاجة شنو كيدير. المهم نبداو. صراحة ال tenue de route مزيان بزاف. volant كاين واحد ال feedback كي قلت لكم قبيلة، كاين واحد ال feedback زويون، couple كاين هذاك 235 نيوتن متر. واخا انا راني ما غاديش à fond، ولكن صراحة كاين ال couple. مازال ما اكستراكتيتش puissance كاملة، ال horsepower كاملة، مازال ما خرجناش ديك 110 ولا حاولنا نخرجوها، ولكن صراحة كاين ال couple. tenue de route في هاد الفيراجات مزيانه. دابا راني غادي quatrième و à fond، كاين ال couple صراحة. نديرو داك ال rond-point ونرجعو منين جينا، نشوف الا قديت ندير شي measurement من 0 ل 100، نجربو شحال غادي دير الا كانت الطريق خاوية طبعا. سيري قطعة سيري. راه انا ما مولفش الطوموبيل بزاف، مثلا هاد الكولف 4 بالضبط اول مرة غادي نسوقها، ما مولفاش بزاف. وهذا راكم عارفين الطوموبيل ماشي جديدة طبعا، ما غاديش تكون maniable بحال une voiture moderne، ولكن صراحة انا عجبتني، انا صراحة من عشاق الكولف 4 على العموم. غير هو انا اللي تيخليني بعيد عليه وما تنفكرش فيه هو الثمن صراحة. ما 8 المليون في كولف 4 راه بزاف، راه بحال اللي قلتي. المهم ماشي معقولة 8 المليون في كولف 4، هي طوموبيل واعرة ولكن ماشي ما تستاهلش 8 المليون. 60 في 70 تقريبا. الطريقة هادي ما عرفتش ال limite ديالها، نجربو tenue droite في هاد ال virage هذا. صراحة والله الا واعر، والله الا زعما شاسي واعر، شاسي واعر. ما نحتاجش نهضر زعما على الشاسي ديالها كي داير، ما تستاهلش الهضره. حتىش développement اللي كيدوزو منه الطوموبيلات ديال الصناع الالمان كاملين ماشي فحال ال développement اللي كدوز منه الطوموبيل ديال شي شركة اخرى. طبعا هادشي ما تيعنيش ان les constructeurs الاخرين راه تيخربقوا، راه نقدر انا نكون كنخربق، ولكن صراحة ال développement ديال les Allemands بزاف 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 بزاف. انا صراحة ضرباتني هاد الطوموبيل هادي. نوقفو هنا، غادي ندير واقيلا شي test drive بلا هضره، sans commentaire. يقدر يكون هذه هي اخر كلمة غادي نقول لكم في هذا الفيديو هذا. وما تنساوناش من ال subscribe ديالكم، وديروا لنا like، وقولوا لي كي جاتكم هاد la review هادي، كي جاتكم هاد المراجعه. الا كاينه شي حاجة تصلح، شي حاجة قلتها غلط، صحوا لي في les commentaires. شي حاجة ما عجباتكمش قولوها لي. نوريكم بعدا العكاز اللي قلت لكم، نسيت نوريكم العكاز. شنو كتقولوا نتوما في البلاصة اللي ساكنين فيها؟ العكاز ولا شنو؟ ها هو، هذاك هو العكاز ديالنا. المهم بغيت نجربو، ولكن كاينين واحد الكلاب هنا خفتهم يجيو. تهلاو في راسكم.